السلام عليكم mes chers développeurs, معكم محمد إبراهيم. إن شاء الله في هذا الفيديو غادي نكملوا داكشي اللي كنا بدينا على الإكسبريس جي اس. كنا بدينا في لا كرياسيون ديال اون API فيا RESTful وبدينا بالجيت ولا récupération ديال لي ليست ديال لي كور. sachant que هاد لي كور sous forme d'un tableau. Normalement خاصنا دابا ندخلوا لا باز دو دوني. لا باز دو دوني اللي غادي ندخلوا هي اون باز دو دوني دو تيب NoSQL وهي ال MongoDB orienté document. Les collections et les documents. La structure ديال le document تتكون JSON JavaScript Object Notation. اول حاجه قبل ما نكملوا لا فيديو بغيت الناس اللي هما اول مره تيشوفوا لي فيديو ديالنا يتابوناو في لاشين باش يوصلهم الجديد، والدعم ديالكم لينا راه مهم. دعمونا بلايك. دونك على بركه الله اول حاجه غادي نبداو بها وهي الانستالاسيون ديال مونغو دي بي في لا ماشين. غادي نمشيو لو سيت اوفيسيال اللي هو mongodb.com وغادي تكليكيو على جيت مونغو دي بي. يعطيكم اون انترفاس اللي غادي تختاروا فيها سيرفر. يعطيكم هنا كلاود سيرفر تولز، غادي تاخذوا سيرفر وغادي تسيليكسيونيو لا فيرسيون اللي بغيتو تانستاليو، خليو كورنت ريليز و اوبريشن سيستم، خذوا لو سيستم ديكسبلوطاسيون اللي غادي تانستاليو فيه المونغو دي بي. الوغ في لوكا ديالي انا عندي ويندوز 64 بيت. هنايا واش بغيتو الباكيج زي بي ولا او اكس اي، خذوا من الاحسن زي بي باش تكون لا طاي ديالو صغيره، وغادي تكليكي على داونلود. من بعد الانستالاسيون ديال مونغو دي بي غادي تيليشارجيو اوسي تولز اللي هو الكومباس. هذا اللي غادي تيليشارجيو في الاول اللي هو في الكوميونيتي مونغو دي بي هو السيرفر، وخاصنا الكليانت ديالو هو الكومباس، هو غادي تكليكيو هنايا وغادي تيليشارجيو بيان سور على حسب لو سيستيم ديكسبلوطاسيون اللي عندكم. دونك غادي ديروا لو شوا ديال ويندوز، الا في لوكال عندكم ويندوز لا فيرسيون خليوها ستابل وكليكيو على داونلود. سي بون مزيان. Alors من بعد الانستالاسيون ديال المونغو دي بي غادي تمشيو لا بارتيسيون سي وغادي تكرييو ان نوفو دوسي غتسميوه داتا بحال هذا، ووسط داتا غادي تكرييو ان اوتر سميتو دي بي مينيسكول دي بي يعني داتابيز. تري بيان. من بعد غادي ترجعوا تمشيو البروغرام ولا بروغرامز وغادي تقلبوا على مونغو دي بي. ها هو الدوسي. من بعد غادي تكليكي على السيرفر لا فيرسيون على حسب لا فيرسيون انستالي عندكم. انا عندي 4.0 وغتكليكي على روبين، ومن بعد غادي تاخذوا هذا لو شومان فاريابل دونفيرونمون وغادي تقلبوا هنايا على لا فاريابل باث، غتكليكي على موديفي و نوفو اي ابري غادي تزيدوها هنايا. انا ديجا عندي دونك غادي تكليكيو نتوما على اوكي. انا في هذا لوكا ديجا عندي انايا سي با لا بين انني نكليكيو اونكور اون فوا على اوكي. تري بيان مزيان. من بعد غادي تسدو كاع لي برومبت كوموند اللي عندكم ديجا محلولين بحال هذا، غادي تسدوه وتلقوا انوفو، ومن بعد غادي تلونسيو لو سيرفور ديال مونغو دي بي فيا لا كوموند مونغو دي وكليكيو على اوكي. من بعد لو لونسمون خاصو يعطيكم لو بور دو كونيكسيون waiting for connection on port. هاد لو بور هذا الا ما عطاكمش هاد لو ميساج سيتادير كو راه ما كرييتوش لاربوريسونس كوم يلفو. لاربوريسونس هو انكم تمشيو لا بارتيسيون سي وتكريو ان دوسي سميتو ديتا او لا داتا، ووسطو غادي تكريو ان اوتر سميتو دي بي. لحد الان كلشي مزيان. من بعد غادي تانستاليو الكومباس بطريقه اللي هي عاديه، ومن بعد غادي تكليكيو على كونيكت او لا كونيكشن. تري بيان. دابا غادي نرجعوا لو بروجي ديالنا. هذا سي ان بروجي اكسبريس جي اس اللي هي سي ان فريمورك مينيماليست ديال نوت جي اس. مزيان. باش نقدروا نكومونيكيو ديريكتومون افيك مونغو دي بي خاصنا واحد الانترميديير سميتو المونغوس. الوغ تيليشارجيو مونغوس اللي هو سي ان باكيج. غادي نستعمل لانفيت دو كوموند انترن ديال فيجوال كود ستوديو. كليكون سور كونترول او وغنديروا لا كوموند npm install mongo os دوزو ماشي وحده، ومن بعد غنديروا ليه داش سيف باش يتاجوت عندي في الديبندنسيز. Très bien. من بعد الانستالاسيون عطاني لا فيرسيون 5.3.1. alors ديما خاصكم تاكدوا في هذا الفيشي باكيج دوت جيسون واش كاين افيكتيفمون هذاك لو باكيج انستالي. alors dependencies هي عندي المونغو اوس لا فيرسيون 5.3.1. alors تنديروا ديك داش سي باش يتاجوت لي هنا في dependencies. مي دابا في لا فيرسيون جديده ديال نود جي اس ديال ام بي ام ولينا تنديروا غير لو نون ديال الباكيج. سي با لا بين انكم ديروا داش سيف، مي تنديروها غير باش تولفوها وتعقلوا عليها مزيان، حيت ما كايناش غير داش سيف، كاينه داش سيف داش ديف اوسي هي الديف ديبندنسيز غنتعرفوا عليها ان شاء الله من بعد. مزيان. دابا عندنا الانترميديير اللي هو المونغوس.
دونك غادي نحاول ندير ليه l'importation via require. غادي نكري هنايا اون فاريابل نسميها المونغو os ونافيكتي ليها require و لو نون ديالو اللي هو المونغو os. très bien. دابا غادي نستعمل لا فاريابل مونغوس فيها واحد لا ميثود اللي هي كونيكت باش نتكونيكتاو مع المونغو دي بي. هنايا غادي ندير ان بروتوكول اللي هو المونغو دي بي دو بوين. الوغ مونغو نسيت هنايا او مونغو دي بي دو بوين دو سلاش بحال تدير اتش تي تي بي. حنا تنديرو المونغو دي بي لوكال هوست لان دابا خدامين في لا ماشين انترن ديالنا دو بوين باردون سلاش اي لو نون ديال لا باز دو دوني اللي بغيت نتعامل معاها. لحد الان باقي ما كرينا حتى شي باز دو دوني، واخا هكذاك غادي ندير لو نون ديالها. لو نون ديالها مثلا غنسميها سكول اولا فوالا نديرو سكول مدرسه زعما. الوغ شوفوا معايا هاد لا ميثود هذا لو روتور ديالها اي بروميس. دونك بويسكو لو روتور ديالها بروميس يمكن ليا نريكوبيري لا لو كا فافورابل فيا لا ميثود done. دونك هنايا وسط done لو روتور غيكون اون ميثود وهاد لي ميثود غادي نستعمل row function. الرو فانكشن غادي نافيشي فيها ان ميساج كون كوا لا كونيكسيون ايتي بيان ايتابلي. دونك ندير هنايا مونغو دي بي is connected صافي. الوغ او كاو ما كانتش لا كونيكسيون ايتابلي دونك غادي نيكزيكوتي الكاتش فيا لا ميثود كاتش. وهنايا غادي يكون عندي اون ميثود انونيم فيا الرو فانكشن بهذا الشكل هذا ونافيشي لو ميساج ديغور في الكونسول دوت لوغ. هنايا غادي ندوز ايرور نايس. الوغ باش يتافيشا ليا غير لو ميساج غادي نزيد هنايا ميساج. تري بيان. دونك دابا نمشيو نتيستيو هادشي هذا واش سا مارش او نو. دونك غادي نلونسي لا باج ديالي فيا لا كوموند مونغوس. الوغ ديجا كنت لونسيتها نحاول نلونسيها اونكور اون فوا نودمون لا باج هي اندكس. كليكون سور اونتري شوفوا voilà donc MongoDB is connected. Alors il est m'attaque x connected attaque message d'erreur, c'est-à-dire que là خاصك تلونسي le MongoDB via le MongoD وخاصو يعطيكم هاد لو بور هذا. سي très important باش يقول لكم effectivement تيدير ليسن او لا ليكوت ديال هاد لو بور يعني تقدر يكومونيكي مع MongoDB. مزيان دابا حنايا راه تنكومونيكيو مع MongoDB. حاجه واحده اخرى باش نقدر نتعامل مع MongoDB تعرفوا بان MongoDB est un NoSQL. ملي تنقول NoSQL يعني عندي لي باز دو دوني وشاك باز دو دوني فيها دي كوليكسيون اللي هما ليكيفالونس ديال دي تابل في الاس جي بي دي ار لي سيستيم دو جيستيون دو باز دو دوني ريلاسيونيل. دونك لي كوليكسيون هما ليكيفالونس ديال لي تابل اي لي دوكيمون هما ليكيفالونس ديال اون انغيسترومون في اون تابل. دونك في هاد لوكا هذا هذاك لو دوكيمون خصو يكون عنده واحد الشيما. باش يكون عنده شيما خاصني نكري لو شيما ديالي فيا مونغو اولا المونغوس. كري ان شيما غنسميها مثلا كورس سكيما اولا شيما ونعطي له الشيما ديالي هنايا. باش نعطي له الشيما غادي نستعمل مونغوس لا فاريابل ديالنا بوين سكيما اوكي. وهاد سكيما غادي ندير فيها لو شيما ديالي. الوغ لو شيما شنو بغيت مثلا انايا لو نون ديال لو كور غيكون عندي واحد الفيلد اولا واحد لو شون سميتو نيم وغيكون دو تيب سترينغ. الوغ لي تيب هنايا تيكونوا افيك لا بروميير لتر اون ماجيسكول اس مثلا ديال سترينغ تكون ماجيسكول فيرغول. لو شون الثاني هو الاوتور. الوغ اوتور غادي ندير حتى هو يكون سترينغ ونديرو برايس غادي يكون نمبر مثلا. نديرو غير هاد لي زانفورماسيون هادو ومن بعد ديك الساعه نزيدو اوتر شوز. دونك عندي دابا الشيما ولاني هاد الشيما خاصني نافيكتيها لان موديل اللي هو اللي غيكومونيكي مع لا كوليكسيون اللي كاين عندي في لا طابل اولا في لا باز دو دوني. دونك باش نكري هنايا ان موديل غادي نستعمل لا فاريابل مونغوس بوين كاينه واحد لا ميثود سميتها موديل وهاد موديل فيها دو انفورماسيون دو اتريبيو ولا دو بارامتر. بارامتر الاولاني هو لو نون ديال لو موديل وهاد لو نون ديال هاد لو موديل خاصو يكون singulier avec la première lettre en majuscule
مثلا انايا بغيت نكري اون كوليكسيون دونك هاد لا كوليكسيون يكون عندها ان موديل على هاد الشكل هذا لا كوليكسيون غتكون هي كورسز دونك هذا غيكون سانغولي كورس افيك سي ماجيسكول دوزيام ارغيومون هو سكيما يعني تنقول ليه ها هي لا ستركتور ديال لو دوكيمون كيفاش غيكون منين نجيبوا هاد لا ستركتور نجيبوها من لا فاريابل ديالنا الوغ هي هادي سكيما على الشيما دونك هنايا اس سيت اس سي هي اللي غادي نعطيها هنايا كوم بارامتر لو دوزيام بارامتر تري بيان الوغ لو روتور ديال هاد لا ميثود شوفوا معايا شنو هو لو روتور ايت ان موديل يعني سي اون كلاس دونك غنكري هنايا اون فاريابل كونست بويسكو سي اون كلاس دونك غادي ريسبكتي الباسكال كيس Pascal case سنقولو هو la première lettre de chaque mot في la variable خصو يكون en majuscule donc هنا c'est en majuscule دابا كرييت لو شيما كرييت لو موديل دابا اشنو بقى ليا غير ندير لا بيرسيستونس مثلا لا بيرسيستونس غيخصني اون اوتر ميثود هي الاب دوت فيا لا ميثود بوست اللي بيان سور تنستعملو هنايا الريستفول اللي ما تعرفش شنو هي الريستفول يقول لي نشرحها ليه الوغ إلا كانوا الناس بزاف ما تعرفوش شنو هي لا ستركتور أو لاركتيكتور ريستفول خليوها لي في كومونتير وإن شاء الله غادي نشرحها لكم في اون اوتر فيديو الوغ دابا تناخدو اون كونسيديراسيون كوم كوا راه تتميتريزيو تري بيان شنو هي المعنى ديال ريستفول دونك ندير هنايا سلاش اي بي اي سلاش كورسز فيا لا ميثود بوست اوكي و دوزيام بارامتر ديال هاد لا ميثود بوست غادي يكون اون ميثود رو فانكشن alors غيكون فيها الريكويست لا دوموند اي لا ريبونس ريسبونس ندير هنايا الرو فانكشن و لو تريتمون شنو هو اول حاجه بغيت نبيرسيستي انايا ان كور في لا كوليكسيون ديالي وبالتالي غادي نكري هنايا اون انستونس من داك لو موديل اللي هو هذا كورس دونك ندير كورس نيو كورسز اللي هو لو موديل ديالنا Alors, هاد لو موديل نعطيه دي زانفورماسيون خصني نريسبكتي هاد الشيما هادي alors ندير هنايا نيم دو بوين مثلا لارافيل فيرغول اوتور ولا اوتور دو بوين لو نون دو لوتور هو محمد ابراهيم فيرغول البرايس على لو بري البرايس سي نيمبورط كوا مثلا 2000 ok alors après هاد l'initialisation ديال هاد l'objet غادي نبيرسيستي في لا باز دو دوني alors باش نبيرسيستي غنبيرسيستي بيان سور l'objet دوت سيف هاد سيف هي اللي تدي لي لونجسترومون في لا باز دو دوني لانسيرت et après غادي نحاول نريكوبيري داكشي اللي اونجسترا في لا باز دو دوني غادي نريكوبيري في اون فاريابل نسميها مثلا نيو كورس alors باش ندير هاد القضيه هادي خصني نستعمل اويت alors اللي ما فهمش شنو هي الاويت يشوف لا فيديو بريسيدونت ديال لي بروميس وديال اويت وديال لي كول باك دونك باش نستعمل هنا الاويت خصني لا ميثود كي سيكزيكوت نديكلاريها السينك تري بيان دونك انا ريكوبيري دابا لوبجي من بعد غادي نافيشيه في الكليون دونك غنستعمل ريسبونس دوت ساند وندوز هنايا لوبجي اللي هو نيو كورس نايس بوان فيرغول alors باش نقدر نيكزيكوتي هاد البوست ما كيديرش نيكزيكوتيها بالنافيغاتور alors غادي نستعمل واحد لوتي اللي هو البوستمان غاد انستاليو بيان سور سي اون ابليكاسيون غادي تانستاليوها في لا ماشين ديالكم وتخدموا بها كما غنخدم بها دابا اوكي دونك لو بروتوكول اللي غادي نستعملوه هو البوست اول حاجه هي هذه و النون دو دومين ديالنا هو http://localhost لو بور اللي خدامين به هو 3000 /api/courses هكذا هو لا روت ديالنا نتاكدوا منها مزيان لا روت اللي بغينا نيكزيكوتيو هي هذه api كورس ماشي كورسز غنحيد اس نحيدو اس هنايا وغادي نونفوي لي زانفورماسيون باش نونفوي لي زانفورماسيون سوا نستعمل البارامس سوا البادي وندير رو باش نكتب انايا لوبجي كوم يلفو alors شنو عندي في هاد لوبجي قلنا خصني النيم دونك غادي نكتب هنايا جيزون ان كود جيزون نيم دو بوين غادي نعطي مثلا هنايا فيو جي اس يعني سميت لا فورماسيون او لا كور هنايا لوتور يونس الشرقاوي فيرغول وندير هنايا برايس او لا لو بري دونك هنايا مثلا 3000
اوكي. alors شحال من واحد دابا غادي يقول لي هاد لي زانفورماسيون ما غياخدهمش اون كونسيديراسيون، علاش؟ لانه حنايا حطينا لي زانفورماسيون فيجي. و effectivement داكشي اللي بغيت ندير، غير بغيت نوريكم دابور كيفاش اونفويو لي زانفورماسيون. alors دابور هاد لي زانفورماسيون اللي غادي نونفويو سو فورم ماشي تكست مي جيزون ابليكيشن، لانه سي ان تيب جيزون ماشي تكست عادي. et après غادي نكليكي على send. شوف اش غادي يوقع. الوغ هنا يعطينا اون ايرور تيقول لنا كون كوا هاد لو نون ما كاينش. ايفيكتيفمون هنا راه غلطت، درت ام خصني ندير ال لوكال هوست 2.4000 باردون 3000 اي بي اي كورس. غنكليكي على بون تاكدوا من بعضي واش حطينا مزيان سا مارش ياك كلشي مزيان. هنايا نسيت دبل كوت. دابا غنكليكي على ساند نشوفوا واش غادي يوقع. اي فوالا شوفوا لو روتور شنو هو. alors persiste لي هادشي هذا في لاباز دو دوني. باش عرفتوا راه بيرسيستا هو انه جينيرا ان ايدي. ان ايدي تيكون سو فورم دان اوبجي كريبتي بهذا الشكل هذا. راه نتاكدوا غادي نمشي الكومباس ديالنا ديال مونغو دي بي، غادي ندير ريفريش. ها هي لاباز دو دوني سكولز، غنلقى فيها كورسز اوتوماتيكمون كرياه، وها هي لونغيسترومون ديالي. alors هاد لي زانفورماسيون اللي كاينين هنايا سو سون دي زانفورماسيون حطيتهم انايا في جي. alors باش يبقى ريكوبيري هاد لي زانفورماسيون اونفويي من لو كليون بحال هاد الشكل هذا اللي كاين هنايا، اش غادي ندير؟ غادي نرجع لو كود. alors على بلاصه انني نبقى نديرهم في جي، نبقى نريكوبيريهم من لو بادي ديال الريكويست بوست. دونك غادي ندير ريكويست يعني الطلب اللي هي هاد لا فاريابل ريك بوين فيها واحد لانفورماسيون سميتها بادي، ووسطها يمكن لي دابا ناكسيدي لو شون اللي تنونفوي اللي هو النيم. لا ميم شوز هنايا في الاوتر غادي ندير ريك بادي بوين هي rec dot body point author. وهنايا في البرايس لا ميم شوز rec dot body dot price. مزيان مزيان. واخا هكذاك ما غاديش يخدم، غادي نتيستيو هادشي هذا. غادي نلونسي اونكور اون فوا الساند اشوف واش غادي يوقع. فوالا هنا كاينه عندي ان ايرور لانه ما عطانيش لا ريبونس. alors l'erreur يمكن لي نشوفو كونترول سي. لاحظوا هنا شي يقول لي تيقول لي ما تيقدرش اكسيدي لوبجي بادي، ما تيعرفوش، ما تعرفش يقدر يوصل للنيم يعني بادي ما تيعرفوش. علاش؟ لانه حنا واخا تنصيفطوا لي زانفورماسيون جيزون، هادو سون لي زانفورماسيون جيزون ولكن ملي تيتونفوياو تيتونكابسولاو وسط ان تكست، داك الغلاف ديال التكست خصنا نحيدوه. alors باش نحيدوه غادي نستعمل هنايا ان ميدلوير. middleware غادي نجي هنايا un middleware هو un système intermédiaire qui s'exécute entre la demande et la réponse. donc غادي نجي هنا ندير app.use وهاد middleware كاين عندي في express دوت السميه ديالو جيزون، c'est-à-dire que تنقول ليه اي حاجه اي روكيت qui s'exécute via http خاصها يتحيد لي هذاك العرف ردها ليا جيزون كونفيرتيها لجيزون. دونك دابا الا مشيت و اكزيكوتيت ساند شوف اش غادي يوقع. ها هو اونغيسترا ليا في لاباز دو دوني. غادي نمشيو نتاكدوا غنلقاو ان نوفو دوكيمون ها هو وفيه دوك لي زانفورماسيون اونفويي فيا لو كليون او لا بوست مان. الوغ نتمنى تكونوا فهمتوا واستوعبتوا مزيان هادشي اللي درنا. لا بروشين فوا غادي نديروا لا موديفيكاسيون اي لا سوبريسيون اي اوسي نخدموا حتى لا ريكوبيراسيون، ومن بعد غادي نشوفوا كيفاش يمكن لينا نفاليديو لي دوني قبل ما نونغيستريوهم في لاباز دو دوني. اوكي دونك الى عجبكم بحال هاد لي فيديو هادو دعمونا بلايك، بارطاجيو لا فيديو باش كلشي يستافد ان شاء الله. كان معكم محمد ابراهيم والسلام عليكم.